orange شيء كثير عادي يعني، عرفت؟ موز وحليب كذا قشطه. ايه ايه ايه، خليه يدعمنا. موز. okay موز حلو. بحب الموز. ايه بحب الموز. انا كمان. كلنا. لك معك فراطة؟ لك لك. دور عليك انت هون. انا miss yous. طمني عنكم بالعموم. ليه وجهك احمر؟ لانه رحت سبحت قام احترقت. شلون؟ وين رايح؟ اشرب كوكتيل. ما تعصبي okay؟ يا سليبرز. اكيد عم تحب من لبنان، انا عم حب لبنان. لا ما عم حب، انا بحب لبنان already. حلوة لبنان. ليش حلوة لبنان؟ لانه حلوة لبنان. اي شو هاد؟ خلص امزح معكم، روق. هلا عم حضر لكم كم غنية كتير لزوزين، كتير لزوزين. ليش ضعفان هيك؟ حياة المشاهير صعبة. okay. امتى جاي على طرطوس؟ يلا قربت اجي على سوريا بالعموم. بعد 12 سنة طلع من سوريا، هلا راجع لها. يعني قريبا، يعني مو هلا، يعني هلا بس انه قريبا. بعد 12 سنة غياب عن حارتي راجع اركع فيها اول ما فوتها. بين ترك. اهلا وسهلا. Her gün gel. Başım üstüne. انت ببيروت صح؟ فين هو هيك شيء؟ خلص الدمع من عيوني ونسيت أصل الوجع والآه والآه وليش بكيت. حبيت، دفعت الثمن وشفيت. شو ذكرك فيه؟ بس نعمل حفلة شو حنساوي؟ قد إيه عمري؟ عمري 21 سنة فقط. بس إنه الشعور إنه صار لي أقدم من هيك عايش. بس أنا فعليا 21 سنة بس. تعال حلب بكرة. لا والله عن جد كتير قريب إنه جاي على سوريا، صار بدها. الأردن بتحبك، أنا بحب الأردن. بتعرف إنه كنت عايش بعمان قبل؟ كنت عايش بعمان. مقضي جزء منيح من طفولتي بالدوار السابع. طب أكيد قايلكم من قبل يعني. كل live بحكي أنا يفضحيني بالعادة، بس أنا كتير بحب عمان يعني. معلقة بذاكرتي مزبوط. مليان حب وحنان. الحمد لله. مشتهين على الدفا. الحمد لله اني بلبنان هلا. درجة الحرارة عندهم 30 حبيب، يعني هي الشتوية عنا. لا خريتها، قصدي بالغت. ليش طلعت من سوريا وما رجعت غير هلا؟ بابا عنده شركة باستراليا، شجعني بيع الغنى. يعني ليش طلعت من سوريا؟ بشرفك هذا سؤال. توجعي لي قلبي هلا. هل منك كل شي ناقص ما زادت غير بلا مشاعري اللي بيته كل شي أساسات. تحكيني بذكريات لك كيف كل الأسى في ويك تشوفي روح. حاليا والله أنا عادي، انتو بتحبوني، انتو بتشوفوني عم بحلى لأنه بتحبوني، فأنا عادي. ناتع خش هيك قدها، هيك خشتي بالمعنى الحرفي هيك قدها، ها شفتوا؟ انتو بشوني شو بحبكم. حيو كابوس. وين شامي؟ وي عكار. bonsoir يا روحي. bonsoir عيوني. كأنك انت صاير overthinking بليرتين. ليرة ونص من المشي. overthinking على الاخر. bro بتعرف يا ريتني طلعت بال slippers اليوم، bro طلعت بال slippers اليوم. bro اللي عم تمنك علينا. مالي بلبن. بس عم حب لهجتك. مايكل. حلوة لزوزة. حيو عيسى. حبيب ولا حبيبنا؟ شامي تاع فلسطين بكره. لا بكره، لا بعد. يعني صاير ثقيل انه شوي شوي. نتو. okay جميع الحمادات على الغلاظة. والله صاير ثقيل. بدي لك لبنان. لا شو خلص ما تعلقنا بشرفك. طيب انا لبناني عادي. بقى هو لبناني بس شو خلص يعني ما خلص يا خيي. حبوبين لزوزين. ايه لزوزين. احلى عالم. تعلمت انجليزي طبعا، صرت overthinking. slippers. صرت دايما full body ليزر. اي والله حياة المشاهير صعبة. اي والله. صح ولا لا؟ اي والله. صعبة الا نسأل باشا. ايه الا يا حرام باشا لو يكون علقان. حتى انت وصلت لمرحلة انه مو مسترجي يقول انه يجيبني، مو مسترجي يجيب سيرتي. البنت شليتي بتشريدي ما خلتني انام، كنت كذب قلبي بيدي لما اصرخ اخ اخ. ثروة قومية لك قلبي انت يا عمري اللي ضايع فيك، احكي على راح. شلون؟ اخ قبل هو احكي على الصاير فيني وكيف كل شي ضاع. شوفي نجمك ماما، شوفي اكل الجو نزل من السما، كون ملك الكون. هاي عالرايق. لزوزة؟ bro ما فيها موز وحليب. لحظة قشطة؟ بس قشطة. bro قلت لها bro. ما عم نزلوا بنات دينية، ما عم يطلع موز وقشطة. الشامي شو اسمك الحقيقي؟ حمادة. شو بك؟ بشو؟ قلبت الكوباية. ايه عم بقول bonjour. صح ما طعمتني الشوكولا مو لهلا. شوكولا شو؟ شوكولا مو. ما عنا. في حدا بالعالم لهلا ما بيعرف شو يعني شوكولا مو؟ بعرف، ما عنا، ما عنا. عم عندكم شوكولا مو؟ فكرت ما بتعرف شو يعني شوكولا مو؟ مو معقول، انت من وين؟ من لبنان. فكرت يعني مو معقول. برد؟ لك عم اقفل يا جماعة الغرفة. لا لزوزة. ايه طيب، عن جد طيب. كثير قشطة بس. بس هو انه متقلها. ايه. عرفت؟ هو كان بده يدعم لي اياها، هيدا الهدف. هو فعليا دعمها، بس انه وصلت لمرحلة انه انا اخر شيء قلت له انه بدي يعني بدي موز وحليب. ايه، وصلت لمرحلة انه overthinking يعني. على الاخر. Full body laser. Full body laser. اوف، مشتاق افتح صرت معهم، صار لي زمان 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 ما صرت معهم. إذا شاب ضحكوا. أنا جبت كثير عياد هلا بهذا ال live، فما عرفت شو عم بتضحكوا بالضبط. جد جبت العيد. كنت حبك بطلت، ليش شو عملت؟ ما بعرف شو عملت. بعرف كل شي عن اللي دار وبعرف انه مو بيدار. لك ضاع العمر يا زيناني شايفه بحضنك، شفتك بمنامي بنادي محروق بكلامك ناري، بعرف مو منيح العادي بيغار مني، بعرف هيدا الواطي، بعرف وجعك ودي انا عبود شو نسيت، لك بعرف تفاصيلك كلها، بعرف كم شام بجسمك والطيب، بعدك ما ضل لي رفيق، بعدي ما ضلك حبيب، انا اللي كنت لك سند، انا اللي كنت بظهرك الديب، وبعرف كل شي عن اللي دار، بعرف انه مو بيداك، ضاع ضاع العمر يا زينة واني شايفه بحضنك. هي. شفت كيف راضيهم؟ قلبهم طيب. وانا اللي بقيت بالماضي عم عارك فيك عالفاضي، شوفي العيون عميانين تذكر شو خطيت كرمالك امان، هي العيون بشعل حرب لعيونك، هي اللي بكون او ما بكون من دونك، هي القلوب حق الرب ما بخونك، هي العيون بشعل حرب لعيونك. قال منك كل شي ناقص ما زادت غير بلا مشاعري اللي بت وكل شي اساسات، تحكي عني برضا تحكيني بذكريات، لك كيف كل الاسافي وكل الجمال. لعيب. كيف حيو الطروق. نطلع لعند ريكاردو باشا. قد ايه بده باشا؟ ما مش مفروض بده كثير وقت. خلص بروح واقف جنب الحلاق. منك شو حصلت اني غير المرة دي بتقلب علي ولا اكوان الجبال. يا سيدي هلا محضر لكم track شو بيقول؟ تيرا تيرا را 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 را. حصريا حصريا. دحشة الشمس بعينها. Exclusive. Exclusive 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 للجميع. سيارتك ايش هي؟ انا بحبك وبحب اغانيك. ما عندي سيارة. صح ولا لا كار؟ صح. عبد فقير من عباد الله الصالحين. بتعرفوا قديش بحب افتح وحاكيكم عن جد؟ عن جد لو بتعرفوا قديش بحب افتح وطلع عليكم وحاكيكم واطمن عليكم، شوف شو جاي على بالكم. انت شو اسمك الحقيقي؟ عبد الرحمن. شو الغنية اللي علقت براسي امبارح؟ شو عملتي في يابا يابا يا الصبي، قلبي وعيني دابوا بجمالك، نظرة عيونك ذبحوني، ما بنام الليل جن جنوني، تيرارارارا لايكي حد على طول. بهديك يا عمري وقلبي سوا. كنيتي بلبن. شو اسمك؟ اللي اسمه اللقب. ملقب. كنا مرة عم نحكي هيك مكالمة بشي مهم يعني، فهي عم تطلب اسمي الكامل، فهي قصدها الاسم والكنية، قام قالت لي الاسم واللقب اللي هي الكنية، حولها قلت لها اسمي الملقب بالشام. هاي.